صباح الخير يا احلى ملاك. صباح العافية. شنو رايك اليوم بسجود؟ أحلى طلوبة. ايه، وين راح توديها؟ هسه حاليا بدي أوديها الدوام. ايه. بس اليوم. ليش؟ راح تلزميها خطك توديها؟ ماما لا. عمي زميها خط، انا انطش اجور. ماما قاعدة. بدل ما اعطي 100 اعطيش 200. الصبح ماما. اعطيش 200. ماما قاعدة الصبح. ربع. لازم تطيب. 250 ملاك بالشهر، يعني نص الشهر عطل. هذا الموضوع. يعني 15 يوم تداومين. ماكو. شنو رأي سجود؟ وخطبتنا تكون أحلى أم خاط بالدنيا كلها. اقنعيها. بس رجعت تخلص. الخاطر 500 راح انطيها الخاطر، يعني ترى خطوتين المدرسة عنها السجود، مو ملوكتي. صح. ما بيها مجال، شقيقتك هاي، شقيقتك الوحيدة، شقيقتك. على راسي. ماكو حنية؟ تأمر، شوكت ما تريد أوديها أوديها. يلا غير تباركي لها، غير تباركي لها على العام الجديد. طبعا اتمنى لكم عام جديد مبارك موفق يا رب، النجاح، ويا رب انه كلها تطلع من هاي المرحله. ان شاء الله. وان شاء الله خير هذا السنه. حياتي. تفاؤل. ان شاء الله، تفاؤل يا رب.